كي ندخلوا لبيوتنا ونغلقوا الباب ما نعرفوش بنتنا واش عندها ولا وليدنا ولا اخونا ولا بابانا. التواصل نقص. بصح علاش ما قعدتيش عندي يماك وباباك؟ طلقوا. طلقوا في هو راح من جهة وهي راحت من جهة. هي عاودت حياتها، هو عاود حياته، وانا بقيت بين. انا ما علمونيش كل شيرات، انا ما لبسونيش كالشيرات، انا ما قراونيش كالشيرات، انا ما داروا لي والو كالشيرات. إلا الطفلة شافت كلمة ماما انا ما شفتهاش، إلا الطفلة شافت كلمة بابا انا ما شفتهاش. وعلاش يماك تحن على اختك اكثر منك؟ هذه ما نحوس نسالها عليها، بالك هي المازوزيه، بالك انا كي نقول لها نسالها نقول لها ماما انا هي حنينه، تقول لي انت ساجيه. اختي ربيتها، اختي ما قالتليش، اختي ما قهرتنيش، حتى نبغيها ربيتهم، لا هي لهذا احمد. نشوف انا احمد كي توشي حاجة توشاتني انا خاطر ولادي. تغيظني عمري ما قريت الصح، كي نشوف واحدة قرا ولا تفوت هكا بلاكه في كاش مدينة وما نقراهاش تغيظني عمري في قلبي، نقول كان قراوني والدي ما صراش كيما هكا. انا هاني مزوجه ومطلقة، راه عندي ولد بعيد عليا نحس به، كي نرقد يتفكر وكي نوض نتفكر ولدي كي راه داير، ولدي بعيد عليا، ولدي شراه راه يدير. هاي حنانه ام. صح صح. غلطت ولا ما غلطتش؟ كاع الناس تغلط ياك. ياك تحس فيا انا كاش غلطه انا درتها في حياتي وانا مانيش متكاكيلها وانت راك متكاكيلها. كاع الناس تغلط، ما كاش في الدنيا اللي يقول لك انا ما غلطتش. اللي فات مات في موسمه الثاني مع جلال الشندالي، سهرة الأربعاء 9:15 تاع الليل على شروق TV.